السلام عليكم شباب، شخباركم؟ اموركم ان شاء الله بخير. رمضان كريم علينا وعليكم، واسفين على الانقطاع اللي صار، تعرفون سبب الظروف، شوية دوامنا. مشتاق لكم على قولة السوريين كتير كتير. ان شاء الله نبدأ حلقتنا وياكم اليوم، حلقة جديدة، وان شاء الله تنال اعجابكم ان شاء الله. ها عندنا فراخ ما شاء الله، ها بين فراخ، ها بين فراخ، ها البيوت ما شاء الله. وبيهن جاي حضرن. والبيهن عندهن فراخ، والبيهن عندهن بيض. ما شاء الله عندنا ذنا فراخ هم طلعن زوجين ملكيات. وهذا ميكي مفرخ ما شاء الله، عنده بيتين، هذا البيت وذاك البيت، وماخذ له اثنين احسن من عندي ما شاء الله، ماخذ اثنين نسوان منين ما يجي يغرف. ان شاء الله تجاوب. وهاي هنا ما شاء الله صاير نايمة. وهنا الرمبو، بس الرمبو انا طلع عندي، وين راح؟ طلع عندي واحد كبير ما شاء الله، وهسه هم جاي طلعن. وهذا الحسون. واجواء رمضانية حلوة. تعال. ها تعال خوخة، طلعت خوخة طميتي. كيف هن؟ تعال خوخة، تعال. ما شاء الله مبيض زوج هنا. طب وهاي هم زوج الثاني. من الكوكتيلات بيهن نايمات بالافراخ وبيهن جوا. ذاك البروكيت. شباب بالنسبة تجينا رسائل، وعذروني إذا ما قريتهن، ولو أنا قراهن بس ما قدرت أجاوبكم عليهن، الله الشاهد. يقولون خصوص النايلون، مال نايلون نشيله. لا، لا شباب خلوه بعد. العفو، الجو متقلب، شوفوا جو بارد حار، شمس مطر، عوفوه بعد، خلوه فد اسبوعين 3 شهر. ليش مستعجل عليه؟ عوفه، ما عليه شي. هو انت شلون هسه مرتب محميتك، حافظ طيورك وحلالك، عوفه خلي اسبوعين 3 يجوز شهر ويا الجو. لان هاي احنا اول سنة ما شاء الله صار عندنا. شوفوا عودان، حتى انا محضر نافورة ومرتب، وهاي شوفوا انا هم مثلكم. هاي شوف مرتب النافورة، ورتبتها وجبتها وخليتها وشغلتها بس شنو ما فتحت، بس للاحتياط. شفت الجو بارد عفته، ما يحتاج نافورة. شوف حتى المبردة بعدنا مخلي، هاي مكان المبردة. ها شوفوا شباب، هذا مكان المبردة. صدق شباب ما حد يقول له على الخير. جيب الزرع ما شاء الله، شو ليمونه، شو هاي قصيرونه صغيرونه والله، شو هاي طقت تحملت هيك. وين شوفوا شباب، حتى مغطيها من الزرع من الطيور. هيك وينها هاي البيضة الكبيرة. بصفها ياسة، وبصفها ما ادري شنو هاي، وذيك ما ادري شنو. ها هي، عرفتون شنو هي هاي؟ ما شاء الله. لأن الأفراخ الكومريات، وهاي الزرقاء نايمة على الأبيض، وهاي هم النايمة. شوفوا هاي شو على القفص بس ما مبينة. هاي شوفوا شوفوا شوفوا، هاي كومرية نايمة على فراخ، وذنيته فراخ.